التي أرفدت الأسواق بأكثر من 13 ألف طن من الأسماك الطازجة سنوياً بحسب رئيسة قسم خدمات الثروة الحيوانية في زراعة النجف إسراء سليم. وكان رئيس هيئة استثمار النجف درغام كيكو أكد في تصريح صحفي سابق إن بحر النجف يعد كمحمية طبيعية، لكن ترفض مديرية الموارد المائية ووزارة البيئة استثماره، مشيراً إلى وجود مخطط كامل لإنشاء مدينة سياحية سكنية تجارية خدمية ترفيهية في منطقه بحر النجف. وهذه المدينة إذا تم استكمالها سوف توفر للمحافظة أكثر من 15 ألف فرصة عمل، إضافة إلى جذب السياح والوافدين، وهذا ما يجعل يحرك السيولة النقدية في المحافظة بشكل أفضل من السابق وفقا لصحيفة العالم الجديد. وفي آذار الماضي قال رئيس الحكومة محمد شيع السوداني في تصريحات صحفية إن 7 ملايين عراقي تضرروا بسبب التغير المناخي، يرافق ذلك احتكار دول المنبع المياه العذبة